كنت وانا نحوس عليك. ماما راني في Top Shop. هوب شوب. Top Shop كاين حوايج، الماكله، les jouets، l'électroménager، كلش كاين. اوه هما اللي دار قلالين وسومه top shop. سائل الأواني Aigle يهنيك ويحافظ على يديك. Aigle اللي يهمنا هو انتوما. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية، خدمتكم شرف لنا. سلام، كي صبحت يا وليدي؟ صباح الخير عمي محمد، كي صبحت؟ لاباس يا حبيبي؟ راه تاع السفريه. صباح الخير سميشو. اوه اختي خديجه، كي صبحتي؟ لاباس؟ الله يحفظك. ريت اختك دوكا قلع منها دوكا. يعطيك الصحه خويا سميشو. الله يسلمك. صح. السلام عليكم. مو سميشو. سفيان كيفك؟ لاباس ميشو؟ لاباس خويا، راك coupé يا حبه. اسمع جيت قلت لي نحفظ صاحبي كورونا في قال روح قاعد هنا في الحومه تعس في الغاشي. coupé تدر عليها. خلاص coupé. صح فيفو لاباس؟ لاباس الحمد لله. يحفظك. روح تخدم سميشو، روح تخدم خويا، قاعد هنا ماضي. وين الخدمه سفيان؟ ما كاين. كاين الخدمه. رميت les CV الدنيا كذا صوالح كاع ما كاش. كاين خدمه تخدم. انا عندي صاحبي. صح. عنده صاحبي. صح. هكا عنده حوينته تاع حوايج. تسلكها. خساره هذه المساج كاع تعاود اخويا، خوك يطير من المقلب. يا خلاص. تفضل خويا، واش خصك كذايا؟ السلام عليكم. لاباس. عطينا تريكو هذاك ال jaune هذاك. ماشي مشكل خويا عزيز، انا جاب لي ربي تلبس ال L تاعي. انت تعرف خويا ال L خويا حطها بزاف الله يبارك. شنو خصك صري ولا محا؟ يا خلاص لبسني خويا. الروايه صار عليك، الروايه عجبوك كذا في الحانوت. يا ودي عتبه مربوحه ان شاء الله. الله يسلمك خويا، فرواحه ومرحبا بك. الله يسلمك خويا، الله يحفظك. واش مية صفي؟ شفت كيف؟ شختني صح. خسارة عليك. حمر لي وجهي. ماشي مشكل. خلاص نعيط لصاحبي. وين نبدا؟ عيط له دوك نعيط له غدوه تبدا ان شاء الله. هي بدا. هكذا سميشو. وجني سفيان برك حاجه. اكد لي على الشهريه. اسمع واش راك دير؟ واش راك دير؟ واش راك دير؟ شوف لي مشتري، هضر لي مع المشتري. المشتري هو الصح. عمل لي قتر خويا، عمل لي الدور الخدمه ما راهي ما كاش. لازم المشتري يدخل كذا يجبد له يشوف وريني كذا، قنعوا باش يدي الحاجه. هبط يديك، هبط يديك، هبط يديك. انا نشتك في الكاميرا، هبط يديك. انا نشتك قبيله كي يدخل المشتري تا يديك هنايا. انا بليز. شوفني في الكاميرا la Ligue des champions. المشتري هو صح، المشتري يا خويا، المشتري تهلا لي في المشتري، تهلا في المشتري، مشتري، تهلا في المشتري. خدمش انا هذيك الخدمه. خلطتها وقيله. كيف خلطتها؟ تمسخر بيا هذاك الشيء تعرفو. ذم كبير سفيان ما نخدمش. عندي واحد صاحبي عندهم قهوه. صح. مخصوصين خدام. تسلكها. خويا سفيان مهبول، خوك يفرفر في القهوه. هكذا خويا. يا ودي نوري لك. ريا خويا سفيان اقعد. واش راكم خويا؟ تفضل. لاباس راكم؟ لاباس والله غير الحمد لله. واش خاصك خويا؟ كاين كلش. قهوه وكاس ماء بارد. ماشي مشكل كاع، نجيبوا لك كاس jus ثاني معاها. هيا روح جيب لي. الله يبارك خويا، journal تقرا. جيب لي journal. بابون الله الله يحفظك خويا، بارك الله يحفظك الله يسترك. واش ميت؟ fort. ها؟ fort. ها؟ كاينه؟ شقني خويا. شفت كيف صاحبي؟ خويا سميشو حمر لي وجهي هكذا، نحبك تبوم بي خويا، نحبك انايا، نش الذبان على روحك خويا، مانيش عارف انايا. هي بدا. خلاص نهضر معاك. خلاص هضر معاك. هيا خلاص. وشني برك انا حاجه سفيان؟ اكد لي على شهرين. يا ولاد اروح. اي معلم. اسمع شفت هذاك معاه اللي راه في ايه شدو دوك انا شدو رحت طالع la commande تاعو كذا. c'est bon. اي خلاص. اسمع نقول لك جيب البيدون وسيق هنا. سيق خط. ولا اصبر اروح. ولا نقول لك اكنس برك اكنس. كنس بصح كنس. دوك انا نقول لك اكنس، انا هو المعلم، انا نقول لك. صح OK. اروح. اسمع هذاك اللي راه قدام، هذاك اللي دار la commande تاعو، هذاك عنده 21 دقيقه وهو يستنى. صح انا شفتو. كيفاش شفت معنا؟ انا نقول لك شفته تقول لي شربت قهوه. خليني نهضر، ما تهضرش تاعي، انا نهضر، انا معلم، انا نهضر. اسمع دوك انا اللي بقيت نقول لك سيق وحط وارفد، ها ما تخرجش عليا انا. صح انا ها ما تخرجش عليا انا بليز. ما نخدمش قهواجي خويا، سركاجي ولا قهواجي. مشكل غير خير، قول لي احكي. ميزيريه خويا، تسربيس كذا. انا اقسم الله. بصح هذه الخدمه انت واش حاب؟ وانت قريت تاعك باش نسكن. وانت قريت ماك معاهم سفيان. انا ما قريتش بصح نسلكها شويه، نافيكي نسغد كذايا. كاين صاحبي. صح. عنده صاحبه جارهم maçon. عمي محمد واش نجيب لك؟ شوف خلط لي البغلي وما ديرش الماء بزاف وشد بيا شابو. ماشي مشكل كاع عمي محمد، شو تطلع فوق السلم وانا ني تحت. خاطيك. كلش نقيقي كلش. واش مين سفيان؟ fort ها fort. رشقتني صاحبي، هكذا حمر لي وجهي. صار عليك. خلاص نهضر معاه هكذا. وين تنبدا؟ غدوه ان شاء الله تبدا، دوك نهضر معاه وغدوه دوك نرد لك خبر. وشني كاين حاجة سفيان؟ ايه. اكد لي على الشهرية. هوية وذاك المور المور الخير تمشي والدور يتوحش بلادي دن دن دن. هيا وذاك النور. عشان مبروك. يا حاولي بس يدك مسخه. مبروك يدولك. عمي مبروك. إيه. انت ما صرتش كاع وين تخدم، جاي تخدم قبل ال lycée. انت ما راكش راجل، انت حشم قراينك. شو شك لابس؟ هاي حلو هاي اسمع اسمع، هذا اللي تبعني راهي فوشي كاين من هيك ولا بيا هذيك البربوطي هذا. ما نعرفش اني عيان ما نخدمش. اسمع تبعني انت راك condition physique، حتى راك مخصوص condition physique. مستعود فيها. كاين لا على باليش. condition physique في القراية. انا ما كتعيط. اسمع قولي لي ما كتعيط. سفيان انا ما نخدمش انا. اروح شد بيا اروح اروح. يا سيدي ونطلع فوق الصور يا وشكلي هادي. شو تبعني تبعني. ما نديرش نتبعك يا ودي روح. يا ودي روح. ما خدمش ما خدمش انا. اروح على البريد. هذا تولي. كاو. انا ما خدمش maçon. سفيان غلقني ال maçon، انا maçon اغزر فيا معليش. بصح انت واش حاب تخدم سميتو؟ ما فهمتش انا. عارف انايا سميتو حاب حط لها طيارة وقيلا pilote. خدمة يا خويا ما كاش خدمة اللي ما تتعبش فيها. اي والله انا مانيش حاب نتعب. ماكش حاب تتعب؟ مانيش حاب نتعب. اباك وين تخدم صاحبي؟ قول لي. في ادارة. بصح انا ماشي قاري. وانت اللي يخدموا في ادارة كاع قاريين، ما كان والو صحيح. تعرف تلعب سوليتير؟ تعرف سوليتير؟ صار عليك. إيه خلاص. نطير من المقله هذاك jeu de cartes. إيه خلاص. نجيب اللاز منا الرتيله منا. يا حسرة. تخلع. تسلكها. صار عليك. يا خلاص. هيا بدل. دوك نعيط لصاحبي، يعيط لصاحبه. هذاك صاحبه وليد عمته. عيط له دوك انا نقول لك وين تبدا. خلاص الريحة. هذا ما كان. بركينا حاجة سفيان. ناكد لك على الشهرية. هيا. السلام عليكم. سلام. خويا سقسيك من فضلك. سقسي سقسي. commercial commercial. كيفاه؟ commercial. اضرب بالعربية. يا خويا يعني بالعربية commercial. شو كاينه حاجة؟ كاينه وحده اسمها ليندا تخدم من الفوق، مو هي ما تخدمش تطلع طالعه هابطة الدور كذا. روح ليها هي تقول لك وين جاية سيكسي ما سيكسيال. انت واش تخدم خويا سقسيك؟ انا نخدم سوليتير. allô oui سفيان. واش نخدم انا يا حم بابا؟ يما الحومه واش نقول لك صاحبي؟ الحومه نقعد هنا انا ما نخدمش هنا نريح. تشوفوا الصباح تشوفوا عشية. عمي محمد. السلام. كي صبحت لاباس؟ كي صبحت يا وليدي مليح. الله يسلمك. عندي دوك عسني للصباح عمي محمد. غدوه غير غدوه سمانه. المهم اختي خديجة صباح الخير، كي صبحتي لاباس؟ صباح الخير سميتو. الله يسلمك. دوك راح منا مول الصليب. يعطيك الصحة خويا سميتو. الله يسلمك. او انا نقعد جوز تزوجني شو نتزوج من بعد بالك تجي خدمة كاين ولا ما كاش؟ نتزوج من بعد تخدم. السلام عليكم. صح سفيان راك في بالي معليش. سبحان الله. واش بيك وجهك مزير الخير شوية يتكركر؟ ما كاش حبست الخدمة. ايا ماشي عندك clandestin طونوبيل. كنت نخدم بالثلاثة هذيك مع السيد. كنت تطرطق. شي كنت نطرطق وشني؟ والعساس. ال parquet غلق. خلاص غلقوا ال parquet. كي تجي خويا سميشو. حتى تخدم شوف لي خدمة. انت تشوف لي خدمة تاعي. لا نشوف لي خدمة. ساعة قربيه. الدنيا كيف ولات يا سميشو، الدنيا الدورة. تخدم صاحبي. واش نخدم قول لي؟ نجيبوا البنان من موزمبيق. موزمبيق؟ ونعوجوا. صح انا نشوف لك خدمة. تشوف لي خدمة؟ كيف؟ في التلفزيون. واش نخدم في التلفزيون انا؟ غادي نقول لك. قول لي. كي تخلص la chaîne. صح. تخرج تدي لهم. خويا زميلي. دنيا سفر السياحية ترافقكم لقضاء أحلى الأوقات في رحلات منظمة إلى وجهات الأحلام. دنيا سفر السياحية خدمتكم شرف لنا. سائل الأواني آجل يهنيك ويحافظ على يديك. آجل اللي يهمنا هو انتوما.